ليه يا ابني؟ مش حلو. يخرب بيت ابوك. هات يا اكل. اصبر يا واي جريك. يا عم لو باظت مش اصل مش حلوه يا عم. انا مفكر يا. هذا طلوش يا. اصبر بس يا عم. هذا طلوش. حلوه حلوه حلوه. بس عايز بقى. خلاص والله عايز ايه؟ هتتكسر. ما تتكسر. بص شوف هتتكسر. شوف المكنه انت اتكسرت. عايز ايه انت؟ المكنه اتكسرت. انت عايز ايه مني؟ عايز مني ايه؟ انت بتنرفزني المكنه اتكسرت يا انت بتنرفزني يا. المكنه اتكسرت. عايز ايه انت؟ المكنه اتكسرت يا حمار. طب يلا اطلع من انت شايف ايه؟ طب بس اصبر. انت شايف النص لفت على دماغك ودماغ اللي جايبينك ولا ايه؟ يلا بشوف اهو. حد يرمي المكنه كده. طب بس اصبر. ها؟ اصبر بس اصبر. اطلع هنا. تعدي نور. تعدي نور. اصبر بس. تعال